هما جايين، ها هما جايين. برافو. ها البنات، حنا في موسم مولاي عبد الله بني مغار، هاد جديده، واش كيبان مزيان مع الضوء؟ ما شاء الله عليهم. اذا الان غادي تجي جماعة العمرية مع السي طارق خزيز، غادي نتسحروا هنا وغنباتوا هنا، ما عندناش مشكل حتى الصباح. الجمهور مرحبا بكم، تحية والخياله مرحبا بكم. غادي تبقى انا وخزيز والمحمود. باقي بزاف ديال الخيل. يلا سير. اذا ممثل الجماعة العمرية اقليم سيدي بنور طارق خزيز. هذا ديال القليم سيدي بنور. أوه. لا لا لا. اذا شكرا للسي طارق خزيز. اول سبق ها هو. اللهم بارك. الله عليك اخويا، الله يصلحك، الله يحفظك. والطريقة الناصرية، ولم أكن أتكلم عن فراغ، أتكلم عن عمل جاد. هناك جمعيات، هناك والخيل جايين حدانا عباد الله. تتعب، هناك الله يرحم الوالدين، الله يحفظك اخويا، الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين. شوية شوية اخويا. الله عليكم. الله يرحم الوالدين. الأصيل من أصيل. وي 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 وي. تبارك الله، الصربة كبيرة. راه عنده واحد بيت خاص وعنده أجواء خاصة. راه اللي تضرب مسكين، شوف هذا تضرب مسكين، طاح ولا ما عرفت شنو. بحال ديال كرة القدم ولا بحال السهرات، فلهذا طاح ولا تضرب. خاصكم تلغاو وتعرفوا المولود الثقافي الاصيل اللي هو فريق تبوريدا. مسكين كاع تجرح. عنده مسائل ما عرفت فين تضرب. لان هذا الشيء ماشي شي دولة، هذا موروث ثقافي اصيل. رجلو مسكين طاح من فوق العود. الركاب، الركاب اللي في العود العود. ضرباتو مسكين. هذا هو، هذا يتبوري. كويس. شوفوا هذه كاع الفجايع. يلا بسم الله يلا. اذا من جماعة سيدي اسماعيل غادي نمشيو للغربيه على ولاد سيدي عبد العزيز بن يفور عند سي علال الجعفري، وما ادراك ما الجعفري، على بركة الله.